وبعد. أقول في قلبي والمساء يغمر البلاد بالشجون، سيدي الرئيس تحية وبعد. بتقولوا انكم مؤتمنين على سيادة لبنان، بتقولوا انكم مؤتمنين على سلامتنا، وانتم بتعرفوا انه نحن مش بخير. انتم فتفتوا هيدا البلد، انتم بدكم تعملوه وطن على قياس الطوائف والاحزاب، انتم بدكم تعملوه على قد الكرسي، هو اكبر منكم بكتير. انتم اللي فرقتونا، وانتم اللي قسمتونا بقلب البيت الواحد، وانتم اللي شرذمتونا، وانتم اللي ربطتوا قصتنا بقصص نص الكرة الأرضية. كل ما نفك عقدة بتطلع لنا 180. كيف بتقبلوا انتم انه نكون نحن شعب كل ما تقتلوا اثنين بالصين نحن لازم ناكل قتلة هون؟ ليش نحن اللي لازم ننضرب؟ ليش لازم نحن اللي ندفع من أرزاقنا وأعصابنا؟ ليش نحن اللي لازم نموت عنهم مش هن بيموتوا عن حالهم؟ ليش نحن اللي لازم نكون ورقة بيلعبوا فيها الكل؟ ليش انتم بتقبلوا بانقسامكم 30 سنة تعلنوا للدنيا كلها انكم مش قادرين تديروا شؤون هيدا الوطن؟ يمكن هيدا المطلوب بالأخير، بس إذا هيدا المطلوب انتم بتعملوه، انتم مؤتمنين على سيادتنا وحريتنا واستقلالنا. أنا هون تقول بكفي، وإذا حكيت مش لأني أنا إلي علاقة بالسياسة، أنا مرة بغني ما إلي علاقة بالسياسة، وفي كتار مثلي، بس بين الأولين والتانيين وما بعرف مين، بين الكل نحن علقانين. اتركونا نعيش. رح غني هلأ قصيدة لأول مرة غنيها. قصيدة كتبها محمود درويش ولحنها جوزيف خليفة، بتقول: أحلم بالزنابق البيضاء، بغصن زيتون، بطائر يعانق الصباح فوق غصن ليمون. أريد قلبا طيبا لا حشو بندقية، أريد يوما مشمسا لا لحظة انتصار مجنونة دموية، أريد طفلا باسما يضحك للنهار لا قطعة في الآلة الحربية. جئت لأحيا مطلع الشموس لا مغربها، أحلم بالزنابق البيضاء، بشارع مغرد ومنزل مضاء. بغنيها لأنه 33 سنة حرب صاروا بكفوا. أنا شخصياً ما عاد عندي استعداد ل 33 سنة تانيين. ما بربطها بحدث، ما بربطها بحدا، بربطها بموقفي من العنف الشخصي. أنا ضد العنف، ضد الحروب. أنا بحب الناس اللي بيعملوا سلام، وبشوف إنه السلام أحلى بكتير من الحرب. إذا كان لازم نختار بين الحياة والموت، أنا بختار الحياة. ولينهزم.